مطعم ديال الميناء مختص فواكه البحر. كما قلت لكم كاين فضاء ديال الشي وقي السمكي. هنا كاين الدخلات ديال واحد اللي قلت لكم من قبل كلوب نوتيك. النادي البحري غزال حتى هوايا فضاء ترفيهي للوليدات والعائلات وكلشي. صافي هذاك ديك البلاصه المون. شوف الناس تبارك الله الوليدات كينقزوا من هنايا من هاد الصور. عرفتي انا كيفاش كيديروا كينقزوا ماما شوفي صعيب الحال، لكن ربي كيحفظ الوليدات. اجيو معايا نوريكم جديده من جهه اخرى. كتوفر مدينة جديدة أيضا على واحد الجوهرة معمارية تراثية كترجع للقرن السادس عشر ميلادي، والمعروفة حاليا بالحي البرتغالي أو القلعة البرتغالية أو الملاح، اللي باش الاسم اللي كنعرفوه حنا كنقولوا الملاح، اللي تصنفات سنة 2004 تراثا عالميا للإنسانية من قبل منظمة اليونسكو. هذه المعلومات التاريخية اللي كتطل على المحيط الأطلسي مباشرة، والتي تختزن ذاكرة التواجد البرتغالي بالمغرب باهتمام آلاف السياح المغاربة والأجانب اللي كيتوافدوا عليها خاصة في الصيف، بحيث كتأكد معالمها التاريخية وبنايتها المتفردة من منازل وكنائس وأزقة تحمل الطابع القرون الماضية على التعايش الديني الذي ساد بين مختلف الديانات الإسلامية والمسيحية واليهودية، كما تشهد على ذلك آثار عدد المساجد الإسلامية والكنائس البرتغالية والإسبانية والمعابد اليهودية. وكتوفر أيضا هذا الحصن البرتغالي كيتوفر على تحفة معمارية كتسمى بالمسقاس أو صهريج مزاغان، كيرجع حتى هو القرن المذكور، تصمم على شكل فناء اسمحوا لي فناء واسع مربع، النص ديالو تحت الأرض، ومحمولة قبابها على 25 عمود من الحجر الجيد، خصص لتجميع مياه الأمطار وتخزين المؤونة والأسلحة والمواد المجمعة من دكالة والشوية والنواحي قبل توجيهها إلى البرتغال. وهي معلمة أبهرت كبار المخرجين السينمائيين العالميين، حيث صور فيها أورسون ويلز مشاهد من فيلم عوتيل أو أوتيلو، ونالت إعجاب العديد من الفنانين التشكيليين العالميين بحيث جسدوه في أعمالهم الفنية. هنا وصلنا لهذه القلعة اللي ذكرت لكم من قبل، اللي كتطل على المحيط الأطلسي،
مباشرة. صراحة أنا ما عمرني ما زرت هاد البلاصة، رغم أنني بنت جديدة أول مرة زرتها هو هاد النهار. تعرفت حتى أنا على بزاف الحوايج، على التاريخ ديال مدينة جديدة، وعلى التاريخ ديال الحي البرتغالي أو الملاح، وعلى المسقات اللي كيف ما قلت لكم تصمات على شكل فناء واسع باش يجمعوا فيه الماء، مياه الأمطار، وتخزين المؤونة والأسلحة والمواد المجمعة. إيوا كنتمنى أنني نكون فدتكم شوية ولو غير شوية، وحتى انا راه استفدت معكم بهاد الجوله. هنا كاينين هاد المدافع ديال البرونز اللي صداو مع الوقت، ماشي غير تغطاو بشويه الصداع. كتعرفوا ان البرونز ما كيصديش، النحاس ما كيصديش، يعني غير يعني سالات الصلاحيه ديالهم بقاو محطوطين، راه سي نورمال مع لوميديتي وهذا راه غادي يوليو بداك الشكل. كاين هنا هاد البلاصه كتطلي على البحر وعلى مدينة جديدة من الفوق. كيف ما قلت لكم كنتمنى انني نكون فدتكم شويه، وتحاولوا تزوروا مدينة جديدة، ولا جيتوا لجديدة ضروري خصكم تجيو الملاح او الحي البرتغالي. حتى انا كنت ساره معاكم، حتى انا كنشوف بزاف د الحوايج اللي ما كنتش كنعرفهم. ها هما المدافع اللي قلت لكم ديال البرونز، يعني هادو راه عندهم وقت طويل، وهما هنا من العصر ديال البرتغاليين او عهد البرتغاليين، يعني القرن 16. كيف ما شفتوا كتطلع على البحر. المهم ما نطولش عليكم، بقاو معنا باش نمشيو نشوفوا سيدي بوزيد حتى هو.
هنا حنا غادي لسيدي بوزيد، غنتساراو شويه في البحر ديال سيدي بوزيد او نساريوكم شويه في سيدي بوزيد. هو بحر جميل، اي واحد كيجي جديده ضروري يمشي لسيدي بوزيد، كترت من سيدي بوزيد. المهم هو بحر زوين، كيف ما قلت لكم اي واحد كيجي ضروري يمشي له. ندورو شويه في البحر نعرفكم عليه. ما عنديش شي حاجه نقولها غير انه بحر زوين والماء ديالو نقي وقريب للجديده، ما كايناش مسافه طويله بينه وبين جديده. ومن بعد غنمشي للدار حيت حنا هنايا كنت صايمه، الله يقبل، كنا صايمين 6 ايام ديال شوال. غنمشيو للدار باش توجد لينا صاحبتي واحد البيتزا غزاله. بقاو معنا.
ليا الحال غنمشي نصوب الفطور. غندير معكم فيديو بيان سور في الدار وانا كنوجد الفطور. الفيديو الجاي ان شاء الله. دابا خصني نمشي، ما قدرتش نكمل لكم الجديدات كلها. تبارك الله راه كاين ما يتشاف. نهار اخر نعاود نفيلميو ندير لكم فيديو اخر باش نشوفوا النصف الاخر ديال الجديده. نتمنى انني نكون خفيفه على قلبكم ويكون الفيديو خفيف على قلوبكم وما تملوناش. وابونيو ودخلوا الجرس باش توصلوا كل جديد. والى اللقاء. السلام عليكم البنات. احنا جينا دخلنا للدار. انا صوبت الحريره كيف ما قلت لكم. راحنا صايمين والعائله كلها مجموعه عندنا اليوم باش نديروا افطار جماعي. مجموعين اليوم هنايا عندي في الدار باش نفطروا مجموعين ان شاء الله. الله يقبل امين. المهم جيت انا صوبت الحريره. صاحبتي غتصوب لنا واحد البيتزا اللي نشوفوا معاها المقادير. سلام كنزه. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كي دايرين مع الصيام؟ الصيام صايمين غير وحدنا. لا تقريبا راه شوال تبارك الله. كاين اللي كملها اليوم، كاين اللي يلاه كيبدا الصيام. يعني الوقت اللي بدينا الصيام مهم غير ما نفوتوش شوال ان شاء الله. الله يقبل. الله يقبل لنا الصيام ديالنا. امين. اليوم غادي نوجد لكم واحد البيتزا متواضعه. بعدا كنصاوبوا كلشي كتعجبو. كاينه ولا ما كايناش؟ كتعجبنا غزاله. عندنا المقادير اللي غادي نستعملوا، يعني المقادير كان متوفره في اي دار وموجوده في اي دار. كنديروا زلافه ديال الدقيق، كنديروا 2 معالق كبار ديال النيدو حليب بودغ، معلقه كبيره ديال لا موطارد، تقريبا نص كاس ديال الزيت البلديه، شويه غير قريصه ديال البزار، وشويه ديال الزعتر اولا زعيطره اللي عندك في الدار، وشويه ديال الخميره سريعه الذوبان فوريه. الخميره الفوريه. كنبداو على بركه الله وشويه الملح بطبيعه. دابا هادشي كله درتيه هنا؟ هادشي كامل درتو هنا، يعني كلشي راه غنيه عن تعريف البيتزا، كلشي كيعرفها تبارك الله. راه كلشي كيعرف. كنخلطوا بهذه الطريقه، كنجمعوا المقادير ديالنا باطراف الاصابع على هذا الشكل. يعني الا ما خدمناش بيدينا راه ما درنا حتى شي حاجه. خصنا نخدموا ضروري حتى العجينه تقريبا كترمل لينا، تيدخلوا فيها المقادير مزيان بهذه الطريقه هذه. نتوما كيف كتعرفوا البيتزا خصها تعجن قبل. كيقولوا راه نخليوها نص ساعه، ولكن تقريبا كل ما بقات في الثلاجه تقريبا حتى ساعه كتجينا زوينه. انا عاوتاني الطريقه اللي كندير كنعجنها. الا بغيت نديرها العشاء كنعجنها مع 3 باش هي كل ما بقات كنخليها تخمر. كل ما خمرات كل ما مزيان، كل ما بقات تجي لاباط رطبه وزوينه. كل ما بقات كل ما طولتيها المده تجي لاباط غزاله منين كطيب. يعني هادشي غير نستمتيها انت باش ما هي المقادير العاديه راه غير الفورس والزيت البلديه اللي اجباريين، ولكن الخميره والملحه كديري فيها لا مطابخ كتنسم، يعني حتى في المذاق كتجي لذيذه. وي هنا تنبداو نزيدوا الماء غير بشويه بشويه على هذا الشكل بهذه الطريقه هذه. حاولي ديري القرعه الماء لهيه باش نشدك مزيان. حاضر حاضر. سمع الطاعه. حيت كتهزي القرعه كتدرقي ليا يديك. ونطلقوا باش نجمع العجينه وتشوفونا شوفوا باش غادي ندلكوها ان شاء الله. داكوغ. كنزه كدلك في العجينه. ها هي يعني كل ما دلكات كتجي رطبه لاباط كتجي زوينه. انا دابيتود كنديرها في العجانه. مي هي راه فيها الزيت البلديه نورمالمون راه كترطبها. احنا بغينا كنديرها في العجانه وكتبقى تدلك. كنعطيها وقتها في التدليك صافي وكتخليها تخمر ياك. لا ماشي كتخليها تخمر، كديريها في الماليمونتير وكتدخليها للثلاجه. لا انا نيت كنخليها تخمر. الطريقه ديالي كنخليها تخمر. الطريقه ديالها كدير الفيلم اليمونتير وديرها في الثلاجه
ولا واحد. هي لاباط عاوتاني ملي كتبقى في هذا في الثلاجه كتدير، هي كترطب العجينه كتطلق. نديروها في الفيلم اليمونتير على هذا الشكل هذا. قطع كنزه بيديك ضروري كلشي المقص. لا كندير بالمقص ماشي مشكل. وكنديرو دابا كنديرو البصله تشخر وكنديرو معاها حتى الفلفله. هاد البيتزا غنديروها ان شاء الله بلا دان، كتجي زوينه. درتي الزيت كنزه؟ درت زويته بالزيت والزيت الاخرى تقريبا معلقه الكوكوط كطيب بحريره. البصله عافيه ريحتها. صافي كنديرو مليحه بالملح. المقيله اول مره غتخدم بها كنزه. زوينه ياك ما كتلصق، تبان لي ما كتلصق. راه كنتي درتيها معاهم في شي فيديو خديتيها من شافوها شويه الزبار غير شويه. بقات زوينه المقله. انت كتهضري المهم دارت لي البزار والملح يريحوا ليا. شحال دابا حيت عجبات في المقله غتهضري على المقله. انا حاجه زوينه وثقيله وما كتلصقش ليسونسيال. صافي كتخلي هادشي، كنخليو هادشي حتى يهبط. عاد تزيدي لادان. عاد كنزيد لادان. ما تشحرات لينا البصله والفلفله درنا لادان. راه ديجا درنا، راه كي شفتو قبيله راه درنا الملح درنا الابزار، دابا درنا لادان. هي الانسان اللي كيدير لادان عاوتاني كنبدلو، ما كنبقاوش ديك البيتزا اللي معروفه اما كتكون فيجيتاريان اما بيتزا بالطون اما بالكفته. عاوتاني الا جربتوها هكا بلادان كتجي ثاني زوينه. لادان غسلتيه بيان سور وقطعتيه. غسلتو رقدتو في الحامض، كتجيبيه كتغسليه كترقديه في الحامض عاد قطعتو على هادشي. قطعتو طريفات صغار. حيت ضروري كيخصو الحامض، ما يمكنش حتى ديريه بلا ما ترقديه في الحامض. الا ما كانش عندك الحامض كديري معاه الخل ديال الحامض اولا الخل العادي. اذا كان الحامض كيكون احسن. المهم تلاقاو تشوفوا الشكل النهائي ديال البيتزا ملي غادي نعمرها وتشوفوها ملي طيب ان شاء الله. هنا اللي ما عندهمش الوقت مثلا تقدر دير غير مطيشه العاديه. هنا الا كانت ما عندكش الوقت راه كتستعملي سوليس، كديري هاد القياسات تقريبا 3 المعالق، كديري معاه الزويته بلديه تقريبا حساب معلقه وشويه ديال الزعتر اولا زعتر اللي متوفر عندك في لاباط بعد ما خرجتيها من الثلاجه صافي. صافي كنسرحها فوق لاباط ديالنا. كناخدو الحشوه ديالنا مقله ثقيله ومع داك. جربوها، انا متاكده ان شاء الله غادي تعجبكم لانها كتجي فريمون جديده وزوينه.
بالنسبه لمنين كديروا لاطاد نسيت ما قلت لكمش قبيله، خليوه حتى تنشف حيت العدد كيطلق الماء، تخليوه حتى كيتشحر مزيان حتى كينشف. اللي بغى يخدم بيدو راه غيخدم بيدو، فهمتي. كنديرو الزيتون نتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي ديالها بعد ما نديرو الفرماج. بعد ما عمرنا البيتزا ديالنا غنديروها في الفران تقريبا من 20 دقيقه ل 30 دقيقه، عاد نخرجوها ونديرو فوق الفرماج. ها هي البيتزا ديالنا وجدات، جات غزاله. مع نهايه ديال الفيديو ديالنا، وكنتمنى انني نكون خفيفه على قلبكم وتكون عجباتكم مدينه جديده. ما تنساوناش من ابوني والضغط على الجرس ولايك على الشلا والتعليقات ديالنا.